إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أساتذة دار العلوم لندوة العلماء وأساتذة مركز التدريب للتحدث باللغة العربية، والإخوة المشاركين والدارسين في هذا المركز من طلاب دار العلوم لندوة العلماء، أهنئكم جميعا على هذا الاجتماع الذي عقد على نهاية نشاطات المرحلة الأولى لمركز التدريب على التحدث باللغة العربية في رحاب دار العلوم لندوة العلماء. وعقدت بهذه المناسبة أيضا هذه المسابقة، ولا أقول إنها مسابقة خطابية أو كتابية معروفة في المدارس، ولكن لعل هذه المسابقة هي مسابقة إثبات الذات، لعل هذه المسابقة هي مسابقة مقاومة الخوف، كأن هذه المسابقة هي مسابقة إزالة الحبسة واللكنة والتلعثم والتتعتع في البيان، وكأنها مسابقة انطلاق اللسان. أيها السادة الحضور، قبل شهرين أو 3 أشهر أضافت ندوة العلماء إلى سابق جهودها وسالف عناياتها واهتماماتها بتعليم اللغة العربية في رحاب هذه الدار قسما جديدا لتثقيف طلاب دار العلوم لندوة العلماء باللغة العربية، وخصيصا لتدريبهم على التحدث باللغة العربية. وها نحن اجتمعنا الآن ليس لأننا حققنا إنجازا كبيرا أو قمنا بما لا تقوم به المؤسسات التعليمية الأخرى والبرامج العربية المختلفة، لا، ولكننا اجتمعنا لنستعرض جهودنا ونسدد خطانا حتى نمضي قدما بخطى حثيثة سريعة ثابتة نحو غاياتنا. أيها السادة العلماء الأفاضل، عندما نرى جد ندوة العلماء وجهادها واجتهادها في تعليم اللغة العربية، يطفو على سطح خيالنا سؤال:
يطفو على سطح خيالنا سؤال، ولعله ليس سؤالي أنا، ممكن هو سؤال الكثيرين، وهو: لماذا كل هذا الاهتمام بهذه اللغة؟ ولماذا كل هذا الإصرار على هذه اللغة العربية؟ فإن اللغات لا يهتم بها إلا لأغراض معينة خاصة، ولا يعتني بها إلا أصناف من الناس، ومنهم الأثريون، وهم الذين يشتغلون بدراسة الآثار بحثا وفحصا ونقدا وجمعا. فلو عكف هؤلاء على دراسة هذه اللغة لقلنا عكفوا عليها لأنها أقدم اللغات وأغربها ظهورا وانتشارا. وكما قال المستشرق الفرنسي أرنست رينان، قال: اللغة العربية ظهرت فجأة على غاية الكمال، وهذا أغرب ما وقع في تاريخ البشر. فاللغة العربية ليس لها طفولة ولا شيخوخة. ومن المعجبين بهذه اللغة أيضا الفنانون المخلصون أو المغرضون أو المرتزقون، ومنهم أدباء وكتاب وشعراء. لو عكف هؤلاء، وهم كثر وعكوفهم معروف ومعترف به لا شك في ذلك، فلو عكف هؤلاء لقلنا إنهم عكفوا على دراسة هذه اللغة، أي اللغة العربية، لأن هذه اللغة أوسع اللغات في الحروف، وأغنى اللغات في المفردات والكلمات، وأحكم اللغات وأدقها في المعاني والدلالات، وأعذب اللغات في الأصوات والحكايات، وأكثر اللغات دقة في الاشتقاقات، وأول اللغات اختصاصا بالحركات. فعكفوا عليها لأنها لغة جمعت جميع الفضائل. وكما قال الأب لويس، قال: من يتتبع آثار اللغة العربية يرى أنها في كل آن مزدانة بخصائص اللغات الكاملة من حيث تراكيبها ومفرداتها وعباراتها وأساليبها. فلذلك عكف هؤلاء على هذه اللغة. وهناك أناس آخرون ماديون تجاريون يقبلون على هذه اللغة، فلو أقبلوا عليها لقلنا عكفوا عليها، أي على هذه اللغة العربية دراسة ونطقا وحوارا وكتابة وخطابة، لأنها اللغة الثانية من بين لغات الدول العالمية، ولأنها اللغة الخامسة من بين اللغات العالمية من حيث عدد الناطقين بها، أو لأنها لغة الريالات والدراهم والدنانير. فهؤلاء أناس مختلفون، وهذه أغراضهم وتلك أهواؤهم، ولكن السؤال ما زال قائما بكل قوة: من أي هؤلاء طلاب المدارس الإسلامية
فلماذا هم يتعلمون اللغة العربية ويتشوقون إليها ويتدربون عليها ويتقنونها؟ ما زال السؤال قائما. والحق أيها الإخوة الفضلاء أن طلاب المدارس الإسلامية ليسوا من الأول ولا من الثاني ولا من الثالث، بل إنهم رابعهم، لأنهم لا يتعلمون هذه اللغة لتلك الأغراض والأهواء، بل إنهم يتعلمون هذه اللغة لغرض إيماني إسلامي شرعي، وذلك ما عبر عنه الإمام ابن تيمية رحمه الله في قوله الشهير فقال: إن نفس اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب، فإن فهم الكتاب والسنة فرض ولا يفهم إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فإن كان أيها الشباب وأيها الأساتذة هذا هو الغرض الأصيل وهذا هو الباعث الحثيث للإقبال على هذه اللغة في المدارس الإسلامية الأخرى، ألا وهو فهم الدين والتفقه فيه، إن كان هذا هو الغرض، أنا أعيد عليكم قولي هذا، إن كان هذا هو الغرض الحقيقي الأصيل والدافع القوي في المدارس الأخرى، فإن ندوة العلماء لا ترضى ولن ترضى بهذا الغرض وحده، وإنها لا تكتفي ولن تكتفي بهذا الهدف وحده، لأن ندوة العلماء أيها الشباب لو قرأتم أسباب قيامها وأهداف إنشائها لعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الصحوة من الغفلة، هي ندوة النهضة عن الغفوة. لعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الثورة على كل ما هو تقليدي وجامد وراكد ركود الماء العفن. لعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الحياة، هي ندوة النشاط، هي ندوة السداد. لعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة القيام والبعث والنشور. لعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الدعوة وندوة التجديد وندوة البعثة المقرونة. وعلى عرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الأصالة والمعاصرة والصلابة والمرونة. ولعرفتم أن ندوة العلماء هي ندوة الحكمة والوسطية. إذا كانت هذه هي ندوة العلماء، فيجب على كل من ينتمي إلى ندوة العلماء أيا كان وأينما كان، ويجب على طلاب دار علومها خاصة ما لا يجب على المسلمين عامة ولا على طلاب المدارس الأخرى. يجب على أصحابها والقائمين عليها والمسؤولين عنها والمتعلمين فيها أن يتقنوا هذه اللغة علما وفقها ودراسة وفلسفة وكتابة وخطابة وحوارا. لذلك تهدف ندوة العلماء من جميع برامجها ومجالسها ومن خلال نواديها العربية المختلفة، وخاصة ولا منها من خلال هذا المركز للتدريب على التحدث باللغة العربية، تهدف ندوة العلماء إلى أن يكون أبناؤها وإلى أن يكون محيطها كواحة خضراء في قاحلة جرداء. تهدف ندوة العلماء من خلال هذا المركز
أن يكون محيطها أن تكون بيئتها بيئة عربية كحديقة تتغنى طيورها بالعربية، فشدواتها وترانيمها وأغانيها وهديلها وسجعها وحتى طقطقتها ونقنقتها كلها عربية، لا لأننا أثريون ولا لأننا ماديون ولا لأننا فنانون، بل لأننا إيمانيون وإسلاميون وقياديون ومفاتيح الخير ومغاليق الشر ودعاة على أبواب الهدى وقواد على طريق العلا. هذا هو هدفنا، وهذا هو هدف ندوة العلماء من هذا المركز للتدريب على التحدث باللغة العربية، ليتخرج أبناء هذه الدار في هذه الدار وهم يتمكنون من هذه اللغة كتابة وخطابة، وخاصة في الحوار ليخاطبوا العرب في لغتهم وأسلوبهم، وليقرعوا النبل بالنبل ويفلحوا الحديد بالحديد، وليقول أبناء هذه الدار للعرب: أيها العرب، كنتم قادة العالم، كنتم شامة بين الناس، كنتم زينة السماء وكنتم جمال الأرض، فإلى أين وصلتم الآن؟ ففيما أنتم اليوم؟ إلى أي باب أنتم تفرون؟ وفي أي واد أنتم تتيهون؟ وفي أي ظلمات أنتم تتسكعون؟ أيها العرب، لا تكونوا كالذين نسوا فأنساهم أنفسهم. أيها العرب، لا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. أيها العرب، لا تكونوا كالذين قالوا لإخوانهم الذين قعدوا فقالوا لإخوانهم: لو أطاعونا ما قتلوا. أيها العرب، اعلموا إن دينكم عزكم، وإن قيادتكم رسالتكم، وإن شرفكم نبيكم، وإن فخركم كتابكم. هذا هو هدفنا، لنخاطبهم ولنذكرهم دعوتهم ورسالتهم. هذا هو هدفنا من هذا المركز. ندعو الله أن يوفقنا لنحقق آمالنا، وإذا تخرجنا في هذه الدار دعاة وخطباء مساقع، فنقول لهذه الدار التي تخرجنا فيها، نخاطبها بقولنا هذا: أنا ذلك الولد الذي دنياه كانت هاهنا، أنا من طيورك بلبل غنى بمجدك فاغتنى، أنا من مياهك قطرة فازت جداول من سنا، أنا من ترابك ذرة ماجت مواكب من منى. أشكر الأساتذة والقائمين على هذا المعهد، وأنا رأيت من المناسب أن أقدم إلى الإخوان بعض النقاط ليعرفوا هدف هذا المركز والغرض من إقامة هذا المركز للتدريب على التحدث باللغة العربية. والآن أنا سأبدأ سلسلة هذه المسابقة، وإن شاء الله سيشارك في هذه المسابقة عدد وجيه وكبير من الدارسين في هذا المركز، ونظرا إلى كثرة عددهم ونظرا إلى كثرة المشاركين فقد حدد لهم الوقت، وإن شاء الله سيمنح كل طالب للمشاركة في هذه المسابقة 4 دقائق لكل طالب 4 دقائق، فعليه أن يعرف وقته ويقدم ما لديه في الوقت المحدد. فأنا أدعو المساهم الأول من